السلام عليكم، كوما عمر وارتي موقع هويا فارينو. كاين السي محمد المحمودي ذمي دوار وانيتا يخلق ذانيتا يعيش ذانيتا شنقا غيجو دوار قانسي شمالن مبويافا يعزانن نهار إذا خصنا تسقسي السي محمد المحمودي هذا يوكشي جنب داخل الحياة السي محمد نسيب الحسن ونيتو هذا الأستاذينو يزدغ بزنغاني تاري ودار بي وفقير تاري تا قد تدات النس الخوت قيم ديج معلمة تاريخية. الحمد لله واتوغنوي التسنق تغد الأستاذينو الصغار يدي عام 57 1957 القرن الماضي تغد الأستاذينو حفظه الله السي محمد المحمودي كان خاص يجي نبدا السي محمد السي بن الحسن ما مشتو غيكون تعيش ذانيتا سابقا. اولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتشكر السي الاخ وهو السي عمر الورتي مدير موقع بويفار اينو، ونتشكر في الكلمة الطيبة اذا يوجه مش زيد شاري شمران حقا الا زيد شاري شمران زيد دواره شمران. والسي بن الحسن وهو المدير نهار المدير غاس التقاعد، ولكن يسعدو ذانيتا دي تشاريا الحياة الناس توغاتيش بنادم ذكي، يجي بنادم عظيم، يجي بنادم الصباح، يجي بنادم مفكر الطاس وسالفكرة الناس تو يحفظ القرآن الكريم 60 حسب يحفظ زعما إخلاصيا توغات ودي غا الاستاذ وإمنا توغات فقيه توغات معلومات يتش الدروس يتش جميع الحوايج السيد الحسن. والحمد لله جا دريه صالحه غاصاوانس الان ولدي السيس للاساتذه لان مينزي يخدم لا ثقبيت النار وتغير بدا يعيز يحطها كي نغدي جميع المسائل اي حاجة راضي الفاح وراضي القاح نهار يتزدغانا. السي الحسن وهو الشقا عزيزيتنا حقا يغرى ذا يفهم توغا حتى المعلمين مي تغد المدير توغا يجنحش توغا الصباح توغا خمني خزاشان المعلم الصباح يغرى القران يغرى 60 حيت مالي في السكة تيضغط تشاري شمران ما غا لان باش تريد تشاري تعيش كونفيانسا لان نتايا الجلد الناس وهي زيد دوار اشمرارن. والحمد لله يودا نهار مرة تشكان ترى الناظور ورادي كوزغنغان ورادي بويفار رجل عامل رجل صالح انت ورا الدريه نصاشي الدريه صالحه الحمد لله. نتشكى السي محمد حسن، نتشكى السي عمر الورتي مدير موقع بويفار ينوخ الكلمة هذا يوجه الشقة واجبخ. يجن السؤال نغنيت السي محمد خص غادي تخشد شوية المعلومات خشان يتماس تونقع جميع ولكن غاب الخفي ديال السورية ثانيتا يجن مده تام قرنت وعزيز السن واحد يمكن قشن تمسلقا موديش المناسبات ولكن يجن واي السن ونغنيت خسر هذه خاص تخشد ما يموت الزيس نحاد ما يدع الزيس نحاد تخسر السنغ السي محمد. خو من ديش غيني السؤال هذا يتوجه السي عمر يسمى خو انت باش غير انت وغاس السنغي لا يسمى السنغي يوني موثان غاس زنيتا فاميليا الناس وهو ذا يون الناس السنغنش وقيم شادام شنو محمد نزغو يجمع يون ناس ويقيم شق ديالو غاز يجنضني ذاني تقديس غدا يتشاري شمرالا. السي بن الحسن يفقد السنة تزيد تشارا على حسب العمل الناس لان تغد معلم ذا مزوا تغد المعلم ويستناين العمل المعلم دنيا الناس العمل تو غيخدم يقعد دير كراض النص ويورد المدير. ومن بعد الحمد لله يصغر الترخون غاونس غاقين اساتذة دي النظر وسلفضليه ولكن مداش غير خاونس ديالني بعد العائلة الناس فغنس وقي من شاده ولكن غاس عموم الناس شي نقراس طاون عموم وهو زي تشا التصيد شنو الوالدين شنو الى ما شي نقراس طاون العموم وها. والسي بن الحسن لا زال على قيد الحياة وانت تراس ان شاء الله الشفاء ما لا يهرش انت تراس ان شاء الله ديري مليح راه انت وري الدريه النص الصالحة. والسلام عليكم. قضايا يجنو هما ما يسن خاص نحاش لا دين يجن ميساقي صغار يزرعون يجو مسقا يموت. واخا يجن السؤال نغني السي محمد. خو تفضل السي. نفخ الاطار السي محمد السي الحسن حفظه الله. خو خص اش سقسير تولي تشار وانيتا نهاني ذو ميدهم تقن الاصلاحات ذي التنمية عندنا بريدان عندنا كلشي كنا وتصيف غناقه كنا وزير المركز نعزنن من تبنساد ما غادي يعقب حد ما ذوني غادي يقيم قمشاني اني على حساب نهاني ذاك النو غاو مامان غاو مثفاوك غاو ما خميت الجنب ديت ندين تاع دينا ما مشنيت خون هاني ذا مت بنساد قبدان السيف غنم يناغي الاخ ينا غي صغير 100 متر يبنى دايس يسمح ذلك تاري ثاني تاري الروف تسمى المؤلفة وين انتم. شكرا خويا عمر الكريمة يا الطيبة. اش جاوب لان من ديت يوذن ما تعقب ندا بصفة ان تسريغي يوذن وازدي غنشاز كشمران ودي بوزي تشاري شمران والتسريغ لا الزونه السغندا ثم تعقبن باش الزغن ديال المنطقة لان منطقة هي نتشارى دواري شمران يجن الدوار الصباح غاس الهواء نقي غاس يجن نحشت ذلم مليح الخوص فك العزلة اذا سيوقع يتشارى يشمران فك العزلة خاص الخو نهار توغا غنشتي القبر توغا بنادم ما لا يهرش نكسي ديال محمد نكوازي 3 4 كيلومتر باش تناوي غا لابيلانس نهار الحمد لله تصد لابيلانس تصد الطوموبيل غاثو تبدا غاثو بصفة زعما كنيشان الحمد لله. بريدة خويا وذاني فرنسا ثانيتا لابد العقل ما يمي لان خص اقتداء امانه قايمة طرق فك العزلة قايمة وزيد عليها التيلي غاس دمو ثما تيخدم ذبحه تيخدم غاس ذبحه غاس الجوز غاس الشجوه غاس المسائل ميم هو يتعقب ذا 1000 ديال يعقب ذا لان باش غادي يستافد انت زيد واحد الناس غادي يستافد زي كلشي. وشكرا الكلمة يا سي عمر. خو ما شنو السي محمد شنو ماذا وجه السؤال واني تني غاشي وذان الخو غاوم شن مشاكل غاوم العوائق خو ما شنو شي كيزدغن دي جعدان مثلا تفغ الساعة سدو على عبد الرحمن كاميرا داني تغاث دات محمد خو شكدا يدخل وهذا شكدا يدخل قاد داي تيجي ميداني تنهاني ذا تفغ الساعة زغ دي جعدا مش غادي يحفظ سيدي ربي غاسي جن مستوى غيتسمى يمغار هذه وظف نشنية ينو محال مجد يعقب داني لان واه السلماني تغاث ندات هو هذه وظف شوف وجده شوف ذي النضوة شوف نتا نعني ذا الموظفين ما يمكنش ما يوظف ذي النضوة هذا ديال سادا يزدغ لان المواصلات تقصح شوية تجواج هو السؤال اللي خصك توجهه. شكرا. تو السوار خو السؤال اللي توجد السي عمان تو السوار ديال خو عاد السي بن الحسن. السي بن الحسن قد تولد المدير يغرى ميم يفق زيد الشارع على حسب ثروانس. هو هذا المشكل اللي غانغ الوحيد لان مش مراق مثلا الاستاذ الصغار مش نور خوش الاستاذ دي الدريوش قا 1100 وزما دي يعقب انت لان يمكن هذه مراش هذيك ثروة الناس يمكن هذه رحماني هذه ولكن بالنسبة للشغالي مثلا التقاعد هذا حق التقاعد تقريبا مثلا 1100 عقبه غتزدغ دي الشهر عما يمي لان هذا في الدقال مثلا الطرقات فك العزلة الثاوك امان يبريد دابا اخو 20 دقيقة زيد شاري شمرير غنوضو 20 دقيقة ودي بنادم ما يروح السرعة مليح 20 مينوت قدي النوضه ميم وتزداد تزدغ الداريت ولكن مش ما لا يتسمى غاس مكتسبات النصار ونش خدمان تا ونش قان تا ونش قواس ما تعقب على حسب ثروانش تا الوحيد. اما بالجمال غاس التقاعد قد الخارج غاس ذات الدخل ما هو يتعقب قد يعقب 1100 ديال صدق تا ثروان سقين ديال حتى ديال الخارج هذه سنة تركوح نشهاو هذه عام التركوح عندها غايشمرار تاع غدور ميمي غيعقب خنا خاص نقام 200 مليون انت ثاني تا كلشي دابا ميمي قيت يسعدو شهر كونجي يستعدو ديال شهر النص حسن زي ما يستعدو ديه مدينة ودين الهواء النقي او قيت تفق واخا قد ديال النظاقه لابد ديال حق السوق حتى نيتان غادي يفق زيد شانس ديال حق السوق ديال تم دات هذه ديال الطوانس الهواء النقي الحوايج كلشي سبحان الحمد لله. ونتشكرك الكلمة يا سي عمر. وعاود شوية زيد زما السي محمد شكون غاكن عندي دي بنسيون ولكن ديا ولا الحادي اللي دار خدمة المشكلة تنقرات يمكن التسيبو بدي اللي من توافق. وخويا ثاني. يفر السي لانه مش مسوى لانه غاس القدرة باش تفهم. انا غير مثلا اثنين طاون شقان ماشي يخدم ديال النظام يخدم خاطر ما يفك السريده خلني ديما بعد المدن تيري غاسلين طاون الناس يتفقوا خا حد يشرى على حسب ثروة باش تعاون تركو حنا غاس غادا حما وسط تعاون وحرين يعني تاع يخدم يتركو غادا الناس ديالك وحدين ما يزيد تفق. اما نهار ما راك بومي شوية يخدم خاك ني قتيداني تذبحري مثلا يخدم ديال ربحه قال بد يصدق ثاني تا ما يتفق ربحه ديالك واحد الشانس حسيتي مرا يروح على النوض هذه شرات تلقى ما خاصيش نحش تمقرن شانس. وهي نهار الحمد لله الاغلبية نشوف التواريخ كلشي يعقب ذا الا وني ما مشينا الاخ السي عمر ما راكش مش يخدم الصغار يتعادي قطوه زعما تعقب على حسب مشني. وشكرا. السلام عليكم.